واش عمرك فكرتي باللي الفرصة اللي غادي تبدل حياتك راها جاية في الطريق وبلا ما تحس؟ مرحبا بك في الحلقة 23 من 30 يوم de gratitude à la marocaine. شكرا challenge. بعض المرات كنحسو ان كل شيء تسد عليك، واخا كتخدم وتضرب تماره كيبانوا لك البيبان تسدوا، ولكن كنساو انه بزاف د الحوايج كيتوجدوا في السكات بعيد على العينين وكيوجدوا في التوقيت المناسب. الا كنتي مازال ما شفتي les résultats ديال المجهود ديالك، عرف باللي كل خطوة كديرها كتقربك من هذاك الباب اللي ما كنتيش كتوقعه. كلشي في هاد الدنيا مكتوب، وداكشي اللي مكتاب ليك غادي يوصلك وفي التوقيت اللي خاصو يوصل، لا قبل ولا بعد. غير خليك كتكافح وعندك الثقة في الله، حيت حتى شي حاجة ما كتمشي خسارة. الفرصة اللي غتقدر تجيك من شي بلاصة اللي انت اصلا ما كنتيش معول عليها. خليك واجد، خلي قلبك مفتوح وزيد القدام، حيت النهار اللي غادي تشوف كاع داكشي اللي درتي غتفهم علاش شي بيبان تسدو عليك وعلاش شي بيبان اخرين فتحوا في الوقت المناسب. وانت شنو هي الفرصة اللي كتحلم توصلك عما قريب؟